انت صب صايع طايع. انا بعرف كيف بدي اربيك يا عادل. هيدا البحر ناقصني بعد الاخر يا عادل. ارجواني منين بتجيب لك هاللون هلا؟ ارجواني نعم منين جبتها؟ طلعت منا بنته. منا بنته حديثك وحياة عادل sorry ما تواخذني، طلعت منا بنته. نبريش اطفائيه جلال. ماشي ما تواخذني، بس طلعت منا بنته. لا لك اترك امشي. مش مفهوم. بكره تشكيكوا عند حباش. ما تزعلي حبيبتي معونه.